حبايبي عاملين ايه؟ يا رب يكونوا بخير وفي احسن صحة يا رب. تعالوا بينا النهاردة نصلي على حبيبنا النبي ونبدأ اليوم مع بعض. معلش بس صوتي تعبان شوية. ادعولي ربنا يا رب يشيل عني ويشفيني يا رب ويشفي كل مرضانا اللهم امين. صحيت كده يا حبايبي من النوم، كان عندي حتة قشطة في الفريزر طلعتها. عبال ما جبت طعمية سخنة وفين وجيت كانت ساحت. وبعد كده ايه عملت الشاي، وهبدأ اعمل كده سندوتش قشطة وهعمل كمان سندوتشات طعمية. بصوا عملت كده كل واحد فينا نص كوباية شاي عشان الكوبايات دي كبيرة طبعا، عشان احنا لسه صاحيين من النوم وكده. تمام. بس بقول لكم عايزة بجيب من اللبان ده قشطة حلوة قوي قوي قوي. هنا خلاص بقى كنا شربنا الشاي وبعديها بشوية كده قمت عملت حاجة تانية سخنة اشربها. وعملت اللبن كده وحطيت عليه شوية بني صغيرين قوي. حطيت سنة صغيرة قوي من البن. بس كده عشان كده لونه فاتح قوي كده، عشان انا حطيت سنة صغيرة قوي على اللبن مرضتش اتقل. هنا بقى كنت خلاص هعمل الغدا وعايزه اعرفكم على الفيجيتار ده. عايزه اقول لكم حلوه قوي قوي قوي. يعني هاتوه على تجربه جميل، اللي يلاقيه قدامه فعلا يجيبه. لانه فعلا حلو جدا وبيخلي الفيليه جميل جدا. خلطه فعلا ممتازه، هي عليها كل حاجه زي ما انتوا شايفين كده. وكمان سعره مش غالي خالص. هنا بقى كنت طبعا هعمل فيليه، بس حبيت الاول اقول لكم على الخلطه. وكمان هحمر بطاطس وهقلي بتنجانه كده في ندعه زيت بسيطه او بطريقه حلوه. تعالوا مع بعض بقى نعمل الغدا الحلو السهل السريع ده. هنا اهو كنت فضيت الفيجيتار و... وعايزه اقول لكم ان هو في حتت كده من مقرمشات وما بيبقاش ناشف يعني طري. الفيليه بيطلع في الاخر طري وجميل. هنا بقى كنت علقت على الزيت، وطبعا بقى قشرت البطاطس وقشرت البتنجان ورشيت عليه رشة ملح. هنا بقى كنت علقت على الزيت حطيت فيه الفيليه اهو زي ما انتوا شايفين. وهنا الناحية التانية هقلي البطاطس. وهنا بقى في الجريل حطيت ندعة زيت صغيرة وبعد كده نزلت فيها بالبتنجان بتاعي. بس هنا كان الغدا بتاعي خلص وحطيت لي نفر واحد بس يتغدى. زي ما انتوا شايفين كده، عايزه اقول لكم الفيليه بيطلع حلو قوي قوي وجميل. وهنا كمان احنا كمان كنا اتغدينا من نفس الغدا طبعا، بس بعديها بشوية. وهنا بقى عملت نفسي كوباية شاي وقلت اخد العلاج. ربنا يا رب يشفيني ويشفي كل مرضانا يا رب اللهم امين. واتمنى من ربنا يكون الفيديو عجبك